السلام عليكم، معكم مطبخ كامل. ولا هذه اول مرة تزوروا القناة، ادعوكم الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم من جديد يومين ان شاء الله. اذا هنا مع الدخلة هذه كما راكم تشوفوا كاين رايلان. روحوا شوية لهنايا للطرف، هنا juste مع المحل قباله هنايا تلقاو المحل هذا عنده كامل واش تحتاجوا. قبل ما نبداو نوروا المحتوى تاع الحانوت نعطيكم numéro تاع التليفون تاعو. دخلت العدو على كل حال كيشت بلي عنده LG، parce que كما راكم تحوسوا على LG وعنده سامسونج. اذا كما راكم تلاحظوا هنا تقدروا localisation تاعو هنا في ال map يجيبكم حتى المحل. هنا اسم تاع المحل تاعهم و numéro تاع التليفون. مانيش عارفه est-ce que يديروا la livraison ولا ما يديروش. يديروا la livraison. اذا بسم الله نبداو على بركة الله. نبداو بالثلاجات. كما راكم تلاحظوا هذا غنية عن تعريف البوش. هنا كما راكم تلاحظوا السعر تاعو 38 مليون. هاوليك كحل جاي glacé. كاين هدايا، هذا كيف كيف، هذا في ال inox. نقدر تفتح لنا الباب نشوفه وتحل. هذه ماركة المانيا. هذا هو تنساو هذا ينسيكم في ال LG. يا حسرة. هذا شحال؟ هذا 33 مليون. 33 مليون. هذا كيجي plaque glace وهذا inox. الاول اللي شتيه plaque glace ال façade تاعو الزجاجة، وهذا يجي inox. وهذا سمعتو البوش الالماني يمشي ب les séries، فيه série 2 série 4 série 6. هذا شحال série تاعو؟ هذا série 4 وهذا série 6 ال noir série 6. هذا ال quatre وهذاك الكحل ال six. على بها غالي عليه بزاف. هذا ثاني كيف كيف. لا الماركة تاعو ما على باليش نقراها. سامسونج هذا ما باليش parce que راه مغطي. هاليك ما نقدرش نفتح الباب parce que راه مغلوق، لكن من بعد هكذا double porte. هذا شحال هذايا؟ 30 مليون. 30 مليون. كاين هذا LG. شنو هذا؟ ماشي تاع التوك توك. لا كاين توك توك هذا. التوك توك راه لداخل، دوك نروحو نتكتكو لداخل. شحال هذايا؟ هذا 30 مليون. شحال من ريت 30 نسيت ما قلتلكش الاولين. الاولين 560 وهذا 640. كاين هذا، كاين LG، كاين هيسونس. هذا شحال؟ هيسونس الموني تاع الجزائر هذا 10 و618 هنا في الجزائر. باكو هنايا كاين الضيق، شوفوا ما قدرتش نصور لكم كيما موالفه. هذا LG كيما اللي عندي. شحال هذا خويا؟ LG هذا كيدير 21. 21. شحال من ريت فيه؟ 700. 700. وال sans distributeur. كاين هذا ثاني LG دير 20. شحال من ريت فيه؟ 700 كيف 700. اوف هنا enfin نقدر نتحرك شوية. هذا شحال؟ combiné هذا نديرو له promotion. عباكم بلي LG هنا في الحاميز تقريبا remarquيت حاجة، تقريبا الحانوت اللي ندخلها ما نلقاش فيها LG. تسمى انا كي دخلت لقيت LG هنايا باش دخلت LG هو اللي جبدني، parce que انا ما نقدرش من ماركات كامل تاع ال frigidaire LG وحده. LG سامسونج. كاين هذا بيكو الله يبارك، هذه دار شي فريجيدار كبير vraiment كبير. 850. شحال هذا؟ 24 مليون. هذا congélateur ماشي frigidaire. combiné هذا دخل جديد، combiné تاع سامسونج. بان لي شغل congélateur parce que عنده la forme تاعو. هذا la forme تاع سامسونج هذا يا. شحال هذا؟ combiné يجي مقلوب تحت congélateur à tiroirs frigidaire. شحال هذا؟ يدير 14 800 في ال noir و 13 800 في ال inox. d'accord. هاو توك توك هذا شحال قلت لي؟ 40 مليون. هذا هو التوك توك اللي كامل يهضروا عليه. هاوليك اللي ريبيكا دارت عليه حاله. هاوليك هذا 40 مليون. هذا بالنسبة للثلاجات. لكن انا نحب نقول لكم بلي عنده ال hotte، عنده les cuisinières، عنده فريجيدير، عنده les plaques chauffantes. تشوفوا la plaque هذه كبيرة واسعة الله يبارك، هذه عجبتني. الماركة ما بانتليش انا، واش la marque هذا؟ هذا بورج allemand. شحال هذه؟ هذه 90 دير 15 و50، كاين 15 و50. هذه كبيرة، هاي قريب قد ال potager، هذو تاع les villas كيما هي سوا. شحال هذه؟ 11 و500. هذه اريستون، اريستون ثاني مليحة. انا عندي اريستون. شحال هذه؟ هذه 90 دير 11. d'accord. و la hotte؟ كاين. عطوني les prix هكذا à peu près من بعد. من 1600، 1700 حتى اسمع، هذه شحال؟ هذيك دير 2 ملايين ديك المونتاج. البيضه؟ ماشي بيضاء، هذيك inox atlantique. هذيك؟ atlantique، atlantique، لا digital دير 28. هذيك glacée الفوق؟ ولا هذيك 35. وهذيك الكبيره؟ 90، 35، وكاينين هم اللي متصورين. كاينه هذه تاع ال inox هذه؟ بوش دير 10 ونص. وهذوك الصغار الفوقانيين تاعها؟ ها كبار. كحلة هذيك الكبيره؟ كبيرة ويربول دير 26 مليون. d'accord، يعطيك الصحه. دوك ال machine à laver. ماشي ربيع عندنا. هاي la vaisselle ويلبال هذه، هذوك لازم يجي ويعطينا السعر تاعها. نحولها هذيك الزجاجة تاع هنا باش ما تقصش. كاينه هذه راهي ما نحاولهاش، هذه بوش قوه. هذه تاني بوش، هذه ما ديرش الحس. semi encastrée. شحال هذه؟ هذيك semi encastrée بالويربول. شحال les couverts فيها؟ 14 couverts، فيها sixième sens. شحال ال prix تاعها؟ الويربول semi encastrée دير وهذه؟ البوش دير 21 مليون total. وهذه؟ هذه دير 18 ونص. هذه راني نقراها normalement، قال لك ما ديرش الحس. série 4، meilleur modèle. Très bien. شحال من les couverts فيها هذه؟ 13 couverts دير بوش، وهذيك دير 13 ونص. وهذه؟ والبيكو هذه؟ هذيك دير 12 و 500. 12 500. كاين بيكو هذه؟ بيكو هذيك دير 10 ونص. 10 ونص. سيامنس دير سيامنس. 17. هذه ثاني allemand. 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 17 و 800. كاين اريستون 3 دي. شحال من les couverts فيها هذه؟ سيامنس 13 couverts، سيامنس والبوشي 13 couverts. اه، وهذه؟ اريستون 3 دي، هذيك شابه ثاني بزاف، طاليان، دير 15 ونص، كاين 500. شحال من les couverts فيها؟ 14 couverts هي والويربول. 14 ويربول. Sixième sens ال power clean. شحال هذه؟ وعليكم السلام، لاباس؟ 15 و 500. شوف هنا ما فتحتهمش، سمحوا لي. هاوليك. ها انا جينا للعروسه، هذه LG، شحال راهي؟ La vapeur يا؟ À vapeur، sans vapeur. شحال هذه؟ 14 ونص، 15 و 800، 16 و 800. D'accord. وهذه هي سلكت الحسلين، هذه à vapeur، هذه silence. هايك شحال هذه خويا؟ هذيك 15 و 800، 16 و 800، deux tiroirs. طاح، هو كان 18. ندير لهم promotion. اي promotion، d'accord. هنا كملنا la vaisselle، نروحو دركا لل machine à laver ويربول البيضة. شحال من كيلو؟ 10 كيلو. Encastrée 9 كيلو. هذه دير 23 غالي. وهذه واش اسمها؟ اتلانتيك complet mécanique هذه. شحال؟ دير 58. هاي كاينه la vaisselle هنا تاني بيكو، شحال هذه؟ هذيك 9، 15 couverts. ورا machine à laver LG، شحال من كيلو هذه؟ مازال اليوم 10 كيلو اللي تنشف. قالت لك غير هذه. اه، وعندي 15 كيلو راهي. شحال دير هذه؟ هذه دير 10 ملايين. 10 ملايين. 15 كيلو دير 12 و 8. هذا فقط نحب نقول لكم باللي ال four encastré راه كاين la plaque، عنده تاني les robots كما راكم تشوفوا هنا. الدورة يعني خفيفة ظريفه، لكن كش ما عجبكم ولا عندكم الفايبر والواتساب تاعهم، تقدروا تعيطوا لهم وما يعطوا لكم السعر. ما هي التلفزيون باحجام مختلفة كما راكم تلاحظوا، ما قدرتش نصورهم parce que راهم برا، juste مع الدخلة الناس هنا راهي جوز، ما نقدرش نقطع الناس هنايا. هذا كما قلت لكم، الا حبيتوا تعرفوا les prix تاعهم ما عليكم غير تبعثوا لهم في الفايبر والواتساب، هما يرجعوا لكم ان شاء الله. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. انا نحب قبل ما نروح نحب نقول بلي كاين تلفزيون على راسهم، تلفزيون كامل تاعي الكبير الصغير، كل واحد وال poste تاعو. وهم ليك les plaques هنا و les fours، هم لك على ما صورتش les fours parce que الصورة تاعي تعكس directement في الزجاجة هذيك. اذا الى عجبكم الفيديو بارطاجيو الفيديو وشاركوا به الاصدقاء تاعكم. تلاقاو فيديو اخر ان شاء الله، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الى الملتقى، سلام.